شلون رجال؟ من يقول انت تراوس؟ لا راوس. من يقول؟ اريد ابيع سيارتي. شنو؟ ما اشتري سيارتك، شنو لزقه؟ لازق لي؟ عندي سيارة احدث من سيارتك، احلى من سيارتك، وينك؟ تعال باوع. احسبها احسبها. شلون رجال؟ احسبها. احسب بالله احسب. تراوس بهاي مو؟ تراوس بهاي؟ ها سيارتي؟ اي لا هذه سيارتي. بالطين؟ لا مو بالطين، هاي قدامك. وين؟ شوي اعذرنا بعد شوي. تسوى راسك هاي قدها انت؟ وين؟ هاي ذيك. الصفراء؟ لا هاي البيضة، تعال ما تشوف؟ هاي. تعرف بالسيارات هاي؟ لا ما تعرف. لا. ايه هاي سيارة احدث من قل له سيارتك. قل له لا تدوخنا، ايش قد تريد الفرق مالك؟ بس لا تدوخني، ايش قد الفريد فرق مالك؟ 1500. يلا احسب له. احسب 1500 يلا. بس سيارتي بيها وينك خالي؟ ما عليك. شو اسمك انت؟ سين. ها؟ سين. سين؟ إيه. بيها شخوط، شلون نص ساعة تقول لي بيها شخوط؟ انا هم سيارتي بيها شخوط. لا تطيع لا تطيع، قل له زبالة سيارتك. البولة. شنو؟ سيارتي زبالة؟ إيه. سيارتك ازبل من الزبالة. سيارتك ازبل من الزبالة. لا سيارتك ازبل من الزبالة. سيارتك ازبل من الزبالة. هاي ها؟ سيارتك عاوية اصلا ولا حد يقلبها. هذا من عاوية. شنو؟ سيارتك هذا من عاوية وفر زبالة. سيارتك هم عاوية واكبر زبالة. لو تمني الويل معوج. لو تموت ما تطول ويلها ولا تزم ويلها. شنو انت قدها؟ صعد بيها السيارة، يا موديل سيارتك؟ ما اعرف. ما تعرف؟ لعد ليش تحكي؟ هاي موديل احكي كيف؟ كيفك؟ ايوه هذا مو معرضك. لعد شنو معرضك هذا؟ مو معرضك، شنو معرضك هذا؟ معرض عمي. عمك؟ عمك يشتغل عندي. منو قال لك معرض عمك؟ لا لا قل له لا. منو قال لك معرض عمك؟ فرق لا لا. ها؟ معرض عمي. هسه اشحتك انت وعمك منا. شدك.